كان يخرج اغنية على مولوديا، version تاع مولوديا يغنيها هي، وتقعد la version تاع اللي تاع الزنقاوي كيما تقول دوكا، تاع شغل دخلت كلمة راي في الالحان تاع مولوديا، فاهم؟ هو la version مولوديا يغنيها هو، و la version الاخرى نغنيها انا، راك فاهم؟ كاين mi amore، mi amore هي خضرا mon amour، خضرا عزيزتي على مولوديا، ولات mi amore انت يا عزيزتي. كتبها لي جليل. الامبراطورية كيف كيف، هي à la base غنية على مولوديا، ومن بعد انا غنيت الاخر ديالها، راك فاهم؟ ومن بعد صافي دخلتو اللي حاب يقول الزنقاوي en grosso modo دخلتو شغل ال sentimental، دخلتو في la mélodie تاع السطاد هذه. Voilà exactement. ومن بعد bon جليل لقى باللي هاد le style ça marche et tout، جليل جبد روحو من المولوديا et tout، ولا يغني genre ولينا نغنو كيف كيف، genre هو يغني le même style mais جبد روحو، ما ولاش تاع مولوديا، ولا يغني normal، راك فاهم؟ الله يبارك. كاو انسان ناجح ومنا وكاين حاجة ناكدها، كاين بزاف ناس اللي يقول لك كاين خلاف بيني وبين جليل parce que genre هو par كنت حنبوزي لك la question هذه، وشنو هي علاش يقولوا باللي كاين conflit بين جليل وبين فيصل ما مينيو؟ كاش، وليد حومتي خويا جليل، ما كاين والو. علاش ما خرجت l'histoire هذه؟ Parce que دوك نقول لك، هو كان يكتب لي كلمات ومن بعد شغل كان يكتب لي كلمات ومن بعد جبد روحو، راك فاهم؟ وليت انا نكتب وحدي وهو يكتب وحده، وهو يغني لروحو وانا غني. يا خو دوك يقول لك عاند ولا تحسد، راك فاهم؟ دوك سيد حب يجبد روحو ويولي مغني، الله ينجحو، علاش انا نشدو؟ حسد هذاك، فاهم خو؟ Bien sûr خو. علاه نشدو نقولوا لا انت تقعد parolier؟ Non ما نقدرش نشدو، راك فاهم؟ ما عندي معاه contrat، ما عندي معاه حتى حاجة، au contraire. Même كي يكون même واحد كي يكون واحد artiste في راسو، كي يكون artiste في راسو même يكون عندك contrat تخليه يدير واش يحب يا خو. Oui عندك contrat. Artiste خويا، فاهم؟ Donc كاين بزاف ناس قال لك جليل وفيصل ما يتفاهموش، je sais pas parce que كان يكتب له الغنى ودوك زعما راح ولا يغني وحده، ومن بعد فيصل دوكا وزعفان عليه، و des fois ندير des stories هكذايا زعما على عباد زعما الحايلين كدا، منا يقولوا لي جليل ومنا non جليل خويا انايا ما عندي حتى حاجة معاه، هاك فاهم؟ حنا وقتاش عندي 3 ايام كنت نهضر معاه في التليفون وقال لي فيصل، قال لي اسمع، قال لي دوك اسمع خليني ندبر راسي هاد الايامات نبعث لك غنية ومنا و normal، وانايا فرحت له، ça fait plaisir كي راهو هكا. صافي هادي كاع واش الهضرة اللي خرجت باللي انت عندك ما كاش كاع منها، ما كاش منها، كاش كاع منها، ما كاش كاع ما كان حتى problème بينك وبين جليل باليرمو. Aucun problème، aucun problème. انا j'espère، شوف انا j'espère parce que حنا عندنا les pages تاعنا و les pages فيسبوك و les pages تاع انستغرام، هادو اللي زعما مكلفين بهادو الامور تاع les people ولا، j'espère يدو هذا ال témoignage ماشي يجبدوا من رسالهم او كيما يقول لك المتحدث ال concerné راه قال لكم بلي ما عندي حتى problème. اسمع، ما تروح عند جليل تبوزي له la question يقول لك هذاك خويا وليد حومتي وتربى معايا من بكري وكذا ومنا وما كاين حتى problème. شوف نطلعوا لهم واحد ال titre تاع زوالي يسمعوه شوية. انا قتلني البرد، نروح نغلق الطاقة يا اخو، قتلني البرد يا اخو.